حيث الدقة والجزم شخص بعينه، هذا يعني لا يجزم به. لماذا؟ في معركة أحد لما قاتل النبي صلى الله عليه وسلم قاتل معه رجل اسمه قزمان، وهذا الرجل كان أبلى بلاء حسنا في القتال، حتى إن بعض الصحابة أتى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، ما أغنى عنا ما أغنى فلان، يعني ما شاء الله، يعني غناؤه عظيم، يعني قتل الكفار والدفاع عن المسلمين وكذا. ففاجأ النبي صلى الله عليه وسلم الناس فقال: هو من أهل النار. حتى إن الصحابة الذين كانوا عنده صدموا. أحد الصحابة قال: لما سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول هو من أهل النار، فصار يتابعه أثناء القتال، فأصيب هذا قزمان فوضع السيف ونام عليه، قتل نفسه، يعني جرح ولم يمت، فأخذ السيف وانتحر، قتل نفسه. وفي بعض روايات هذا الحديث، وهذا في البخاري، في بعض رواياته أن هذا الرجل لما طعن نفسه قبيل أن يموت جاءه رجل وقال له، أو قبل أن يقتل نفسه قال له: هنيئا لك الجنة، جاهدت في سبيل الله. قال: إنما قاتلت عن أحساب قومي. يعني هذا القتال اللي شفته ليس في سبيل الله، وإنما عن أحساب قومي. إذا نحن لا نعلم ما في قلوب الناس، هل هذا شهيد أو ليس بشهيد، أمره إلى الله سبحانه وتعالى. لكن نطلق الكلام، نقول من قتل في سبيل الله فهو شهيد، صحيح. نقول مثلا الغريق شهيد، صحيح. الحريق شهيد، صحيح. الهدم شهيد، صحيح. المبطون شهيد، صحيح. المرأة تموت في نفسها شهيد، صحيح. إلا من نص عليه النبي صلى الله عليه وسلم أنه شهيد فنعم، مثل ما قال سيد الشهداء حمزة عليه الصلاة والسلام. فهكذا، فالأصل إنسان يمسك لسانه، وإن كان ولا بد قائلا يقول نحسبه كذلك، أي نحسبه شهيدا، والله أعلم. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.